البنات، صحة فطوركم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا كامل bien. اليوم راح ن partager معاكم نهاري كيفاش جاز، واش درت، ن partager معاكم كلش وتان واش طيبت، وحنعلن لكم اليوم على خبر بزاف بزاف شباب. تبعوا هادوما les stories. alors الحاجة الاولى اللي درتها مع الصباح هي درت شوربة فريك، درت ليا والماما. شوربة نديرها البنات، partagé déjà معكم la recette. المهم البنه تاعها كامل في الحار وفي النعناع. درت تان متوم، كبده تاع الدجاج مشرمله، les mini cheese ولا les mini hamburgers، وطاجين الحلو كان عندي déjà من قبل. هنايا كيما راكم تشوفوا الشوربة كانت طابت. كي ديري هذيك la couche من الفوقه المزيته، هذيك la couche تسمى الشوربة تاعكم راهي ناجحة. هنا نطيب في الكبده مشرمله، ودرت les boulettes تاع la viande hachée. درت البنات في المتوم ندير ملح، فلفل الكحل، توم، هذا ما كان. ودرت المعدنوس ودرتهم des boulettes، نص درتهم في المتوم والنص الاخر البنات درتو في les mini cheese. كيما راكم تشوفوا المتوم يجي ملح، فلفل الكحل وقرفه، هذا ما كان، ما يجي فيه لا راس الحانوت لا قزبر لا والو. والمتوم هو à la base يجي بالثوم، mais انا عندي recette واحدة اخرى يجي فيها البصل وتجي بزاف بنينه. درت salade de maïs كانت ديرها لنا ماما بزاف، ربي يحفظها ويطول في عمرها. ملي كنت صغيرة في رمضان كانت ديرها لنا بزاف. هي الجلبانه تفوروها، الزروديه، thon، maïs، تلمو بالمايونيز وديروا تان fromage gruyère ولا fromage rouge. وهنايا مورما كلش تقريبا كان طايب. درت لهنايا ال presse تاع القهوه. راجلي لازم كي نحطوا الطابله تاع الفطور لازم الكاس تاع القهوة يتحط. donc انايا درت presse تاع القهوه. انا القهوة ça y est ما عنديش معاها بزاف، تقدروا تقولوا نحيتها كامل. المهم هنايا حطيته كي بدا يقرا نشعل عليها. درت هادوما تاع les mini hamburgers. Les mini hamburgers كنت شريت la pâte تاعهم من قبل. هنايا درت من الفوق هكا فرماج باش يذوب وباش نديرو في les mini cheese. Les mini cheese البنات درت لهم فرماج، شلاضه، طوماطيش، viande hachée، هذا ما كان. وغلقتهم من الفوق بزيتونه. طيبت شوربة فريك، درت ليا والماما، بعثت الماما. شوفوا كي تطلع هذه الطبقة هذه المزيته من الفوق عرفوا بلي الشوربة تاعكم راهي ناجحة. درت متوم، درت لهنا تاني الكبده تاع الدجاج، بعثت الماما. اللحم الحلو درتو النهار الاول تاع رمضان، دوكا سخنتو برك، معروفة اللحم الحلو. المهم ودرت هنايا salade de maïs ودرت les mini cheese كيما راكم تشوفوا. هذا هو ان شاء الله كامل تكونوا bien وتكونوا كامل ملاح. بالي بزاف بنات راهم يتبعوا فيا وراهم حابين يسمانوا، وراهم حابين تان حاجة اللي تكون طبيعية و efficace 100% ومضمونه. جبت لكم هاد المسمنه تاع My Girl. البنات c'est une poudre هذه اللي راكم تشوفوا فيها، تصلح للحوامل والمرضعات. سما même الا كنتي enceinte تقدري تاكليها، وحتى الا كنتي ترضعي وتقدري تاكليها تان تفتح لكم l'appétit، تان طبيعية 100%. مادام اللي ترضع ولي enceinte تقدر تاكلها، سما هنايا تعرفوا باللي 100% naturelle وما فيهاش اعراض. هاد la poudre البنات مخدومة بمكسرات واعشاب. هاد la poudre البنات مخدومة بمكسرات واعشاب طبيعيه، سما حاجة مضمونه البنات وحاجه 100% naturelle. من هاد ال côté كونوا متهنين و l'efficacité. bon انا سياتها بنت خالتي، من ديك بنت خالتي سياتها كي شفت فيها ال résultat باش جيت هضرت لكم عليها، parce que ما كاش كاع كيفاش نهضر لكم على حاجة ما تكونش مليحة ولا ما تكونش naturelle. والله يا البنات غير نتوما ما تامنوش كيفاش تولوا تاكلوا، شغل تفتح لكم بزاف l'appétit. وتان ال résultat تبان من 15 يوم حتى ل 20 يوم. كيفاش تاكلوها دوك نوري لكم. تاكلوها في pot تاع yaourt. البنات شوفوا طريقة الاستعمال تاع هاد المسمنة تاع My Girl. ديروا مغرف هكا moyen في باطا تاع ياغورت ولا في الحليب ولا في ال jus. ديروا غير مغرف متوسطة مور الفطور ومور السحور. البنات صدقوني تفتح لكم l'appétit نتوما ما تامنوش. وتان قلت لكم اللي تكون enceinte ولا اللي ترضع تان كامل تقدروا تاكلوها، parce que مخدومة بكلش طبيعي. وبهاد المسمنات تضربوا عصفورين بحجر واحد، منها تسمانو تولوا تاكلوا، ومنها تان اللي عندهم problème تاع l'anémie. منها تولو تاكلوا مليح، ومنها اصلا هي à la base فيها بزاف les vitamines اللي راح يفيدوا لكم الجسم تاعكم. donc البنات ما تراطيوهاش هكا، اللي حابة تسمان كامل تلحقوا البوا اللي راكم حابينه منا للعيد ان شاء الله.